الرحيم. وصلنا الآن للتمرين 18 من سلسلة تمارين درس التجاذب الكوني. المعطيات التمرين كتقول: يصل الضوء من أقرب نجم إلى كوكبنا الأرض بعد قطع المسافة الفاصلة بينهما خلال المدة الزمنية دلتا تي كتساوي 1.36 10 أس 8 سكوند. إذا مدة وصول الضوء إلى كوكبنا هي دلتا تي كتساوي لنا 1.36 10 أس 8 سكوند. أولا حدد عدد السنوات التي استغرقها الضوء ليصل إلى الأرض. أولا تحديد عدد السنوات التي استغرقها الضوء للوصول إلى الأرض. نحن عارفين شحال صارت بالثواني وطلبوا لنا هذه المدة هذه بالسنوات. إذا الأمر بسيط، بحال قالوا لي حول من الثانية للسنة. نحن شنو غنكتبوا؟ نعلم أن سنة وحدة شحال هي؟ سنة وحدة هي 365 يوم، وواحد يوم شحال هو 24 ساعة، واحد ساعة هي 60 دقيقة، وواحد دقيقة هي 60 ثانية. إذا بغيتي تحول من الثانية للدقيقة تقسم على 60، ومن دقيقة باش تمشي للساعة ترجع تقسم على 60، ومن الساعة باش ترجع للثانية. إذا هاك باش نمشيو من الدقيقة للساعة كنقسمو على 60، وباش نمشيو من الساعة لليوم نقسمو على 24، باش نمشيو من اليوم للسنة نقسمو على 365، ومن الثانية للدقيقة من الثانية للدقيقة كنقسمو أيضا على 60. إذا حنا عندنا المدة بالثواني وبغينا نلقاوها بالسنوات خصنا نديرو هاد العملية هادي، نقسمو المرة الأولى على 60 ونرجعو نقسمو على 60 ونقسمو على 24 ونقسمو على 365. إذا المدة ديال طا تي شنو غتكون كتساوي؟ هي هاد القيمة هادي 1.36 10 أس 8 مقسومة على 60 في 60 في 24 365. إذا درنا هاد العملية هادي غنلقاو بأن المدة ديال طا تي كتساوي لنا 4.31 سنة. 4.31 سنة. 4.31 سنة. السؤال الثاني قال: احسب المسافة الفاصلة بين النجم والأرض. نعطي إذا الس كتساوي 3 10 أس 8 متر بار سكوند، هذه السرعة ديال انتشار الضوء. ثانيا حساب المسافة بين النجم وكوكبنا. إذا عطاونا السرعة ديال انتشار الضوء وشفتو في السنوات الماضية وبالضبط في السنة الماضية خدمتو بالسرعة المتوسطة. إذا كانت علاقة بين السرعة والمسافة والمدة المستغرقة شفتو بأن نعلم أن ذ كتساوي لنا دي على دلتا تي، هذه العلاقة ديال السرعة. الآن فهنا في هذا التمرين السرعة ديال انتشار الضوء كنرمزولهاش بفي، كنرمزولها بالسي. إذا هنا نفس العلاقة، السرعة ديال انتشار الضوء كتساوي المسافة اللي قطعها على المدة اللي استغرق. إذا باش نلقاو دي نطلعو على دلتا تي نضربو في دلتا تي. إذا دي هي السي سرعة انتشار الضوء في المدة دلتا تي. إذا السي شحال عندي هي؟ عطاوها لنا السي هي 13 أس 8 متر بار سكوند، راه بالوحدة العالمية. حتى دلتا تي ناخدها بالثانية. إذا هنا في هاد العلاقة هادي كتكون دي بالمتر، والمدة ديال تي كتكون بالثانية، والسرعة كتكون بالمتر سكوند موان زان. هادو الوحدات اللي كنستعملوهم في هاد العلاقة هادي. إذا ما عندنا هادي بالمتر على الثانية، إذا المدة ديال تي ناخدوها بالثواني، ناخدو هادي 1.36 10 أس 8، والمسافة النتيجة غتكون باش بالمتر. إذا دي غتكون كتساوي 4.08 10 أس 16. 4.08 10 أس 16. السؤال 3 قال لك: أعطي المسافة السابقة بالكيلومتر ثم بالوحدة الفلكية ثم بالسنة الضوئية. 3 د كتساوي 4.08
10 أس 16 متر. إذا باش نحولو من المتر للكيلومتر كنقسمو على 1000، كنقسمو على 1000. إذا فاش نحولو من الكيلومتر للمتر كنضربو في 1000، وفاش كنحولو من المتر للكيلومتر كنقسمو على 1000. إذا دي كتساوي 4.08. 10 أس إذا قسمناها على 1000، 1000 هي 10 أس 3، إذا تبقى لنا هنا 10 أس 13 متر. الآن إلا بغينا نلقاوها بالوحدة الفلكية هنا بالوحدة الفلكية، نعلم أن 1 UA كيساوي لنا 150 في 10 أس 9 متر. حشفناها في الدرس هاد العلاقة هادي. إذا باش نحولو من الوحدة الفلكية للمتر كنضربو في هاد العدد، وباش نحولو من المتر للوحدة الفلكية غنقسمو على هاد العدد. إذا دي غتساوي لنا هاد القيمة هادي اللي بالمتر 4.08 10 أس 16 نقسموها على 150 في 10 أس 9. إذا غتجينا دي هي كنتصدق العدد اللي معنديش هنا. إذا هاد القيمة هادي غتلقاوها باش بالوحدة الفلكية UA. إذا هنا بنفس الطريقة الآن بالسنة الضوئية شنو غنديرو؟ عندنا العلاقة تساوي، نعلم أن 1 AL كتساوي لنا 1.9.5 10 أس 12 9.5 10 أس 12 كيلومتر. هذه علاقة غتكون في الدرس، غتكون في الدرس العلاقة بين السنة الضوئية والكيلومتر. إذا بغينا نحولو من السنة الضوئية للكيلومتر كنضربو في هذا العدد، بغينا نحولو من الكيلومتر للسنة الضوئية غادي نقسمو على هذا العدد. إذا غناخدو هذه بالكيلومتر هنا، إذا غناخدو المسافة دي اللي بالكيلومتر، إذا دي غتساوي لنا ناخدو هذه اللي بالكيلومتر 4.08 10 أس 13 ونقسموها على هذا الشيء 9.5 10 أس 12 باش نلقاوها هنايا بالسنة الضوئية. نلقاوها كتساوي 4.29 أني لومينوز. هاد التطبيق هادي أنا نبقاكم ديرو غير التطبيق هادي، أمور بسيطة. هذا التمرين هو تمرين ديال التحويلات والصرف.